السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا حبيبات قلبي، أهلا وسهلا بفيديو جديد وروتين جديد، وأهلا وسهلا بكل صبية انضمت جديد لقناتي. إذا كنتي من الصبية اللي عم تشوفي الفيديو لأول مرة فبتمنى منك تشتركي بالقناة وتفعلي زر الجرس حتى يوصلك كل جديد أنا مقدمه. وهلا أول شي خلونا نكتب الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك عليه، ونبلش الفيديو فورا. بهذا النهار كان عندي مشوار كتير مهم، هلا بتعرفوا لوين. بس أول شي شوفوا سبحان الله كيف كان. أول النهار تقريبا شي الساعة 8 كانت الشمس يعني طالعة وحلوة وفي شوية غيوم. بعد ساعة كلها غيمت السما وما شاء الله نزلت مطر، الله يبعث الخير يا رب. نزلت مطرة كتير قوية. تتذكروا الكورس اللي كنت عاملتهم فيه من فترة تقريبا شي شهرين؟ فاجيت هلا لحتى استلم الشهادة. أخدت الشهادة بتقدير جيد جدا، كتير كنت مبسوطة. ما قدرت أصور كتير بالمركز نفسه لأنه أخدت الشهادة وطلعت لأنه كتير كان مطر وكتير هوا وكتير برد. قلت يلا ما أرجع على البيت وبصور لكم. وما أحلى الإنجاز وما أحلى الفرحة، يعني هي كلها شقفة ورقة بس أنا طاير عقلي فيها الصراحة. كتير حلو لما نشوف تعبنا وإنجازنا عم يتكلل بالتتويج والنجاح. وهون بالنهار التاني طلعت برات البيت، كان بدي انزل عند اهلي وبدي اجيب اغراض من البزورية. بعتت بنتي على المدرسة ودغري نزلت، يعني شوفوا الاسواق كلها لسه مسكرة وفاضية. قلت بستغل اول ما يفتح المحلات بشتري، لانه بقلب نهار او بفترة يعني العطلة عم يصير كتير عجقة. بتعرفوا هلا جاينا الشهر الفضيل فكل العالم عم تتسوق وتجيب اغراضها. بقى التصوير هيك بهدول الشوارع وهي فاضية إله نكهة تانية. وهون جبت شوية هيك معجنات ورحت لحتى نفطر سوا، وهي كانت القهوة والقعدة مع بعض. وهيك مقتطفات صورت لكم من نهاري. وهون اجيت لحتى بدي اعمل أكلة سريعة، بدي اعمل سباجيتي بندورة يعني. الشاشة اللي ما فيهاش ولا زر ما كانش ينطفى، وبنتي مسكينة عاملة ابتدائي وتعبانة. ايش عمل؟ كبيته. لك يا ريت كمان مين بهالفترة صاير ما عم كتير عم يحب الطبخ وهيك عم نشتهي يعني شغلات خفيفة، لأنه هلأ جاي رمضان والواحد بيطبخ طبخات تقيلة وبيعمل مقبلات، يعني بنحط سفرة ظريفة وبتبيض الوجه. بس هلأ يعني على الأغلب أنا قلت إنه يعني مو الواحد عم يشتغل بقلب نهار وعنا هيك تنظيفات، عنا ترتيبات. فيلا الواحد بيمشي طبخة سريعة وكله نعمة، والله يديم علينا النعم يا رب ويحفظها من الزوال. بحب الطبخات اللي بتكون بطنجرة واحدة وخفيفة، يعني خلاص على السرعة الواحد بيمشيها. ومثل ما شفتوا سلقت المعكرونة، وهون اجيت لحتى اقلي البصل والثوم. هلا عادة انا بقطع البصل مكعبات صغيرة، بس قلت بما انا يعني الاكلة سباجيتي وبدها تتاكل بالشوكة، فليش يعني ما اعمل البصل جوانح والفلفلة مشان يعني تنسحب معنا بالشوكة. هلا بتشوفوا معي، فقلت يلا تغيير شكل حبيت اتفنن يعني فيها لهالأكلة. صحيح بسيطة بس حبيت يعني احط لمساتي. قطعت البصل جوانح، حطيت كمان توم قطع وقلبتهم شوي بالزيت، وبعدين حطيت هيك بندوراية مقطعة ناعمة قلبتها معهم منيح، وبعدين حطيت كمان مية البندورة. كتير عم حب مية البندورة لما عم تتقلب بالزيت، عم حس طعمتها أطيب. بتخفي شوية حموضة، أنا ما كتير بحب الأكل الحامض يعني أو اللي فيه طعمة حموضة. وهون عندي ظرف كاتشب كمان حطيته، بحس بيوازن يعني الطعمة وبيضيف نكهة لذيذة.
والصبايا الحلوين اللي مكملين بالفيديو معي، معناته الفيديو عجبكم لا تنسوا تحطوا لي لايك وتشتركوا بالقناة إذا لسه ما اشتركتوا، وخلونا نكمل الفيديو سوا. وانتوا صبايا كتبولي تحت بالتعليقات شو عم تعملوا أكلات هيك سهلة وبسيطة، كيف التحضيرات كمان للشهر الكريم، جبتوا زينة زينتوا ولا لسه؟ كتبولي تحت بالتعليقات. وهون اجيت لحتى احط البهارات. اول شي حطيته الماجي الابيض، كتير بيعطي نكهة طيبة، كترت يعني حطيت معلقتين كبار. كمان حطيت بابريكا مدخنة، كتير طعمتها طيبة، بتعطيها نكهة لذيذة. وكمان حطيت هون اوريجانو، معلقة اوريجانو. وحطيت كاري. هلا عم اتذكر معكم شو حطيت. الصراحة هي الأكلة الواحد بيفتح الخزانة وشوفي بيطلع بهارات بوشه الواحد بيحطها، يعني ما في بهارات معينة دائما، يعني كل مرة بضيف نوع بهارات أو بنقص يعني على حسب الموجود عندي. بس الأساسي فيها يعني بحس الماجي والأوريجانو بيعطيها نكهة كتير طيبة. أنا دائما إذا ما كان عندي الماجي مكعبات بستبدله بالماجي الأبيض، كتير بحب نكهة الماجي الأبيض، ولما بحطه على الرز يعني ما بيعطي لون بس طعمه. فكتير يعني هيك بحب هاي النكهة اللي بتكون. وآخر اشي حطيت الفلفلة لحتى تضل عندي خضرة وعم تقرش. حركتهم هيك شوي مع بعض، لقيت بدهم شوية مي، ضفتلهم مي وتركتهم لحتى يتسبكوا مع بعض. جل ثناؤك يا موجود، رب الكرم ورب الجود، جلت أسماء الحسنى، عز جلالك يا معبود. وحتى على السرعة كمان ما سكبت الأكلة بصحن التقديم، خلص كل واحد سكبت له صحنه وقدمتها. بتحسوا هاي الأكلة هيك يعني ما بتلبق إنه الواحد يسكبها مرتين، وخصوصا يعني إنه الجو بارد ففورا يعني بتبرد. خلص سكبتها كل واحد صحنه، واللي بده كمان بزود له. حطيت كمان على وشها شوية سلطة حادة، كتير بحبها. واخر سهرة جيت حتى اعمل كاسين سحلب، كان زايد كمان عندي قطعتين من الحلا البسكوتي اللي عملته بالنسكافيه كمان عندي، فحطيت شو في عندي وقعدنا. ولهون بيكون خلص فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله يكون الروتين خفيف على قلوبكم. اذا عم تحبوا الفيديوهات لا تنسوا تكتبوا لي بالتعليقات وشو حابين كمان اني اصور لكم باذن الله تعالى. وبدي اتشكر كل حدا اخذت من وقته وتفرج على الفيديو. الله يسعدكم ويجبر بخاطركم اجمعين يا رب. وهلا بدي لكم سلام.